السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو سأتشارك معكم وصفة للتخلص من ألم الظهر. سنحتاج فيها المكونات الآتية: سنحتاج للزنجبيل، لحبوب السمسم، ولأكباش القرنفل. سنحتاج لمطحنة كهربائية لطحن المكونات. سأقوم بوضع أكباش القرنفل بمقدار ملعقة صغيرة، ثم سأضيف ملعقة كبيرة من حبوب السمسم، وسأضيف ملعقة صغيرة من الزنجبيل. يمكنكم عمل العرق أو الجذور، أنا لا أتوفر عليها، أتوفر على الزنجبيل مسحوق. سأطحن الكل، ثم سأقوم بطحن المكونات جيدا. وها هي المكونات بعد أن طحنت جيدا. سأقوم باستخلاصها ووضعها في كسرولة. ثم سأقوم الآن بإضافة كوب من زيت الزيتون للكل. نخلط الكل جيدا حتى يمتزج الزيت مع المكونات التي قمنا بطحنها. سنحصل على خليط بهذا الشكل. ثم سأقوم بتسخين المكونات على نار تكون خفيفة جدا حتى لا تحترق. إن خفتم أن تحترق يمكنكم عمل هذه الخلطة في حمام مائي حتى لا تحترق. إن كنتم لا تستطيعون تسخينها على النار مباشرة، المهم أن تكون النار خفيفة. ما إن نلاحظ بداية الغليان، تظهر الغلية الأولى، نقوم بإزالتها من على النار. وها هي الخلطة قمت بإزالتها من على النار. نتركها لتبرد قليلا. بعد أن بردت قليلا نقوم بتحريكها بهذا الشكل، ثم سنضعها في وعاء زجاجي للاحتفاظ به. إذن ها هي، ثم نقوم بإغلاق الوعاء ونحتفظ به في خزانة المطبخ لحين استعماله. تترك الخلطة منقوعة لمدة يوم كامل، وبعد ذلك يمكننا استعمالها على مكان الألم، ألم الظهر. سيكون ذلك بالطريقة الآتية: عندما سنترك الخلطة منقوحة ستلاحظون أن المكونات ستترسب في الأسفل والزيت سيطفو للأعلى. نأخذ القليل من الزيت بأطراف الأصابع ونقوم بدهنه على مكان الألم، على الظهر، ونقوم بعمل مساج خفيف، تدليك خفيف على المنطقة لمدة 5 دقائق. خلالها سيتشرب الجلد هذا الزيت. نداوم على ذلك يوميا. يفضل أن يكون ذلك قبل الخلود للنوم حتى لا نتعرض للفحات أو لهبات البرد، وبالتالي لا نصاب بمشكل أكثر على مستوى الظهر. يجب أن نحافظ على حرارة المكان، كما أن الزنجبيل في الوصفة سيرفع من حرارة المكان، وبالتالي سيحسن الدورة الدموية في الظهر، وبالتالي نتخلص من الألم.
أما بالنسبة للقرنفل فإنه مسكن رائع للألم، والسمسم هو الآخر يرفع من حرارة المكان ويحسن الدورة الدموية فيه. داوموا عليها، وخلال 3 أيام الأولى ستشعرون بتحسن رائع جدا، سيختفي ألم الظهر وستشعرون كما ذكرت بتحسن كبير جدا. أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الوصفة. إن كان لكم أي استفسار اتركوا تعليق. إن أعجبكم الفيديو لايك وشير لمشاركته مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا ويتخلصوا من ألم الظهر. شكرا على المشاهدة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ونجرب.